عسلامة، تفرهدت بالقدا في الصيف؟ اي، بالباهي. وين مشيت؟ وين جيت؟ عندي وين مشيت، ديما في صفاقس. اي والله مشيت لسوسة و ça va، عملت جو، معناتها تفرهدت الحمد لله. اما صيف سنة c'est vrai قصير خاطر جا رمضان وكل، ما الحمد لله تفرهدنا معناتها، كهو ربي يستر. والله عندنا مناسبات وخرجنا صيفنا. مشينا معناتها، مشيت شي المهدية وتونس مرة وبرا كهو. ما عندي مشيت، قعدت في الدار، صيفت لنا، شفت العائلة كهو. باهي سمح، بين تفرهيدة وخدمة، شوي خدمة شوي تفرهيد، باهي ça va. مشينا حمامات، مشينا سوسة، مشينا تونس، معناتها شوية شوية. مشيت سنة سوسة وشوية حمامات كهو، نهارين في الحمامات. ça va، باهية تعدت لنا، مشينا حمامات وقرقنا. والله سنة الصيف مش كيما العادة، الأمان والكل شيء ما عادش كيما العادة في تونس. لاباس، تحس معناتها خذينا سفل باش نعديو العام الجديد، الحمد لله. عطلة ça va، تعديت باهية. ça va باهية. درت في برشا بقايع، معناتها نحوسوا يعني في تونس، في مشيت حوست. bientôt نرجعوا للقراية، في forme انتيا؟ والله ان شاء الله، باك وكل، donc لازم يكون في forme. اي الحمد لله، ça va، معناها هكا باهي. ان شاء الله ان شاء الله، bon شوية stress شوية خوف، ما يسالش. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله. إيه، في forme ça va معناتها. إيه ان شاء الله. اي لا، في forme الحمد لله. اي نعم. لازمنا نكونوا في forme خاطر داخلين احنا باك ولازم نكونوا مريقلين ان شاء الله. Ça va، مش ياسر. ان شاء الله. اما خير القراية ولا الصيف؟ والله شوية هكا، كل حاجة خصوصيتها، معناها الصيف هكا ال famille والقراية صحاب عادي، معناها كل حاجة شوية، صيف ساعات فدة وقراية وكا stress. كل حاجة وجوها، معناتها القراية صحابك تتفرهد، ما زاد تعب وقراية ودفوارات وكل، ما حتى في الصيف فما جو، معناتها كل حاجة وحدها. لا والله قرايه خير، واحد يشوف اصحابه كل يوم خير، خير من الدار. لا، القراية خير شوية، فيها شوية جو حتى القراية، وفيها شوية ambiance مع أصحاب ومع ولاد classe. الصيف خير، الجو خير، اما القراية باهيه زاد، صحابي واحد جو باهي. صيف خير. عليه؟ هكا ما عندك ما تعمل، تقعد في الدار وبرا. ماذا بي الواحد زاد يرجع يقرا، كرهنا العطلة. زوز كيف كيف. لا، إذا تسأل فيها الصيف خير عاد. خاطر جو الصيف وحده. لا، الصيف ديما خير، ديما الواحد libre على راحته، يحوس وقت ما يحب، يدخل الدار وقت ما يحب، يسهر وقت ما يحب. في القراية واحد مربوط بالقرايه. انا جو القراية خير خاطر جو الاصحاب وجو جو الاصحاب، معناتها اللمة نتاع الاصحاب والضحكه وكذا. حتى الصيف باهي، ما كيف تفد منه ياسر يولي. الصيف خاطر فيه المحواس وفيه خروج ودخول وبرشا حاجات.